السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. الليلة الفيديو هنتحدث فيه عن الحادثة اللي شغلت كل العالم في اليومين السابقين، اللي هو وفاة الفيلة، وأنا ما هقول نفوق الفيلة الحامل أو أنثى الفيل الحامل، لأنه كان شيء محزن فعلا، وبيورينا إنه الإنسان ممكن يكون قاسي جدا، ممكن يكون أبشع المخلوقات وأكثرها قسوة يعني. فبعض الناس وبعض الأشخاص تخلوا عن إنسانيتهم وقاموا بقتل أنثى فيل حامل بأبشع طريقة ممكن الناس تتخيلها، كأنما شوفتهم ليها وهي بتتألم وسيلة لقضاء وقت ممتع أو تسلية يعني. فالحادث المأساوي ده أثار اهتمام العالم كله، حتى إنه القضية أصبحت محل تحقيق في الشرطة، وبعض الأشخاص أبدوا مساعداتهم بتقديم مكافأة لمن يدلي بمعلومة تؤدي إلى القبض على الجنديل. يعني دي حادثة فيها قسوة كبيرة جدا، يمكن ما تكون الحادثة الأولى من نوعها يعني في تاريخ البشر، لكن فعلا أثارت الرأي العام وأحزنت الكثيرين من الناس في إنه فيلة أنثى فيل حامل بتبحث عن طعام ويلقي لها بعض الأشخاص ثمرة بتاعت أناناس مفخخة. طبعا الحيوانات بغريزتها الطبيعية بتخاف من بعض التصرفات بتاعت البشر، يعني ما بتأمن ليها، يعني عندها حاجة كده زي هبة إلهية بتخليها إنها تتردد من بعض التصرفات تحت البشر، لكنها ما ترددت أبدا في إنها تتناول الفاكهة دي الملقاة أمامها بسبب جوعها طبعا. فما كان منها إلا مضغطة، انفجرت فاكهة الأناناس دي في فمها وسببت تشوهات كبيرة جدا في الفك وفي الفم، في الأسنان، في اللثة، وتسببت بجروح كبيرة، إصابتها بنزيف وبحروق مؤلمة جدا وشديدة. فهي أبدا ما استسلمت، وظلت تدور في القرية عدة أيام طلبا للمساعدة في تخفيف ألمها، لكن ما في أحد ساعدها للأسف الشديد. في النهاية يئست أنثى الفيل الحامل بعد أيام من دوران في القرية. الآخر قررت إنها تنزل لنهر فيليار للشرب وتخفيف تعبها والألم اللي بتحس به. للأسف ماتت متأثرة بجراحها هي وصغيرة اللي في بطنها. حاول 2 من فيلة الكومكي إنقاذها، لكنها للأسف كانت محاولات فاشلة وما كانت مجدية أبدا. وقع الحادث ده في ولاية كيرالا في يوم 27 مايو، وسجلت شعبة غابات مارناكات ملف القضية، وبدأت في التحقيق في مقتل الفيل الحامل وعمرها حوالي 15 عام، فيما أعلنت بعض المنظمات مكافآت نقدية لأي شخص بيقدم معلومات بتؤدي إلى اعتقال الجناه وتقديمه لمحاكمة. تحولت القضية دي لقضية سياسية، فانتقد فيها زعيم حزب بهارتيا جاناتا حكومة الولاية بأنها مقصرة وإنها ما تعاملت بحزم وقسوة ضد الجناه وما اهتمت بالحيوانات على محمل الجد. طبعا الناس في المنطقة اللي حصل فيها الحادث يتعودوا على أنهم يحموا محصولاتهم الزراعية بنور كهربائية، تفخيخ الفاكهة، مصايد للحيوانات عشان ما تعتدي على محاصيلهم الزراعية. لكن الحادثة دي كانت مؤسفة جدا ومؤلمة جدا، والأشد إيلاما الطريقة اللي تنفذت بها. يعني زعيم أحد الأحزاب السياسية انتقد الحكومة بتاعت الولاية وبإنها ما تتعامل بقسوة ضد الجناه، كان ممكن تردعهم بعقوبات أكثر حزما وأكثر إيلاما عشان تاني ما يتجرؤوا على يعني ارتكاب هذا النوع من الأفعال، وإنه ما في اهتمام بالحيوانات. وطالب بعزل وزير الغابات قائلا إنه إذا كان عنده إحساس من المسؤولية فعليه أن يستقيل. لكن طبعا وزير الغابات كعادة السياسيين حاول إنه يقلل شدة الموضوع، وقدم اعتذار رسمي عبر حسابه بمواقع التواصل الاجتماعي. ونشر موهان كريشنان وزير الغابات الهندي اعتذارا مرفقا بصورة أنثى الفيل الحامل التي تفجر فمها ولسانها قبل وفاتها متأثرة بثمرة الأناناس المفخخة. نفوق أنثى الفيل الحامل بعد ما تناولت الفاكهة المليئة بالمفرقعات في جنوب الهند أثارت فعلا الرأي العام، وخلت إنه كل الناس تغضب في الشارع الهندي وفي كل بلدان العالم إنه دي حادثة ما إنسانية أبدا،
والتحقيقات ما زالت جارية في الحادثة، وبيحاولوا يشوفوا الوقف وراها منه. لكن الحادثة دي بتوريك إنه قدر شنو الإنسان ممكن يكون يصل مرحلة من السوء ويضر الآخر، سواء كان الآخر ده إنسان أو حيوان. عبر مشاهير بوليوود عن غضبهم، وطالب العديد منهم القيام بإجراءات ضد القسوة على الحيوانات، تكون إجراءات صارمة، من بينهم فيرات كوهلي، أنوشكا شارما، شراثا كابور، برانديب هودا، وأكشاي كومار. كتب أكشاي كومار: ربما الحيوانات أقل قسوة والبشر أقل إنسانية. ما حدث مع الفيل أمر مفجع ومؤلم وغير إنساني وغير مقبول، يجب اتخاذ إجراءات صارمة ضد الجرم. وأعادت عالية بهات نشر صورة للفيل وللتعبير عن تضامنه، معبر عن غضبه لما حدث. وعبر باتسمان حارس عن غضبه أيضا، وكتب: أنا حزين وغاضب ومصدوم لقراءة الأخبار عما حدث للفيل الحامل في ولاية كيرالا. خبر صادم جدا ومؤلم، نتمنى أن لا يتكرر، نتمنى أن تتخذ السلطات الهندية الإجراءات الصارمة والتحقيق العاجل في الحادثة والوصول للجنوب بأسرع ما يمكن، لأن إخواننا الحيوانات هي أرواح برضو، يجب أن نكون رحيمين بها كما يجب أن نكون رحيمين ببعضنا. اللهم لا تنزع الرحمة من قلوبنا. شكرا جزيلا، إلى اللقاء.